السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ريم، إن شاء الله تكونوا بأتم صحة وعافية. اليوم عندنا رحلة حناخدكم معانا على محل اسمه هوم ديبو. عندنا 6 باتس اللي هي فخارات فاضية تحتاج تتملي بورود، فيلا بينا على هوم ديبو. الآن وصلنا على هوم ديبو. في ما تنطق على فكرة يا جماعة. شوفوا كيف الفلاورز. نحتاج أشياء قصيرة، ما نبغى أشياء طويلة، لأنه على فكرة الورد الطويل اللي جذعه طويل يحتاج دعامات اللي هي خشب، عصيان، أشياء ترفعها، عرفتوا؟ فهنشتري شيء كذا قصير، كتكوت. أوه شوفوا كيف طماطم. yellow bell pepper. This is the red bell pepper. وهذا إيش الجرين. والله ما أدري، ما قد جربت زرعت خضار أو شيء، بس احتمال في مستقبلا نجرب، ليش لا. هذه هي العصيان اللي تدعم النباتات، الطماط والأشياء اللي طويلة جذوعها. هذا زي الريحان، بس ما أعتقد هذا ريحان. يسمع؟ أوه والله ريحان. This is something. Yeah. Do you guys have it in Albania? Wow. It's the same. So بس عشان تاخذوا فكرة، شايفين التاجز هذا اللي هنا مكتوب perennials يعني تطلع كل سنة، ما يحتاج تزرعوه. هذه annuals والثانية هذه annuals، معناتها لازم كل سنة تزرعوها. حلوة ألوانها قصار، بس I think تطلع طويلة شوي. نايس. آدم بليز، أنت والتراب في زحمة. ها ولدي مرة يعشق التراب بشكل غريب. والله برسلك في الديرة يا آدم. خلاص صدقوني، صح انه سعر البذور ارخص، بس افضل شيء تشتروا ورود كذا مفتحة وجاهزة وشايفين شكلها قبل ما تتفاجئوا، عرفتوا؟ لانه البذور هذه زي البطيخ، ما تعرفوا ايش تطلع لكم. اشكالها مختلفة سنوية. وير ذا اورنج، عجب الاورنج اللي ورا، هذه كلها سنوية. وهذه كأنها حلاوة المنت. يجي ولا ما يجي طقم. شوفوا هنا، بس حبيت أوريكم هذه أشياء يغرسوها مع الزرع، مرة حلوة أشكالها. طلع لمبة هنا، شوفوا ما أدري إذا تتولع ولا لا. نو، في هنا زر هنا شايفين تولع، هذه في الليل. very cute. تشتغل إيش يسموها بالعربي، الطاقة الشمسية. شوفوا هذه الأشياء مع الهواء إذا جاء طلع أصوات حلوة. في ناس يعتبروها شيء مرعب. أخذنا 6 من هذولي، 4 في العربية و2 في الأرض. Give me fist bump Julia, fist bump. Break my heart, say you love me again. يا تعرفوا يا جماعة، يقول لكم الفلاورز لازم تكونوا حنينين عليها، لطيفين، لأنه ترى تموت وتذبل إذا ما اهتميتوا فيها وفي مشاعرها. الآن بس قاعد يقترح إنه يحط البات هذه نفسها جوة Exactly. We don't need to. حنحفر بس حفرة كذا في التراب، ما أدري باين ولا لا، ونحط البات زي ما هي، لأنه حنشيلها كل سنة، لازم نحط واحدة جديدة. بسم الله. Wow, pretty. I like. That's perfect. It doesn't need to be bigger. I like the color, so vibrant. Baby, that's perfect. ما شاء الله تبارك الله. No. Are you ready, Julia? Yeah. Okay. So اللي حصل انه ديمتري كلموا العمل فاضطر يروح اوفر تايم. سو احنا ايش نسوي؟ ما ادري، كذا جاء في بالي قلت كلمت ماي نافيو اللي هو ولد اختي قبل امس، وقاعد يتكلم يقول لي ايش مطاعم عندكم موجود في السعوديه وكلام هذا. فجاء في بالي قلت له في عندنا محل اسمه سونيك. يس، تخيلوا 10 سنين في امريكا ولا عمري اكلت من سونيك. هو فاست فود، فقلت اليوم ليش لا نروح نجرب. اوكي، بس طبعا لا ما اعرف هو كويس ولا لا، فقلت اخذ الاولاد من ماكدونالدز واطلب انا بس طلب لي من سونيك. يلا بينا. عندهم بس المنيو حقهم عشان تاخذ بس فكره. عندهم انواع تشيز برجر، فيلي تشيز ستيك، عندهم هوت دوغ،
انواع تشيكن، واحد جريل واحد كريسبي، وعندهم ناجتس وتندرز، وفي بونلس وينجز. اوكي this one is for you فارس. سونيك. خلينا نشوف اول شيء عصيرهم، هذا هو حجمه. شفت الليمون اللي فيه حديد، طعم حديد. اوكي not a good start. طيب هذا كومبو اللي طلبته، كومبو دجاج، هذا هو الفرايز حقهم، هذا ميديوم سايز. اوكي والساندويتش هذا هو حجمه، خلينا نفتحه سوا. اوكي هذا هو شكله من جوا. خلينا نشوف ايش في سبيشال اباوت سونيك، اذا مميز ولا ما عندهم سالفه. بسم الله، جاهزين؟ اسد. اول شيء طعمته الزيت القلي، والله يا عظيم، مو عشان اني انا احب ماكدونالدز، بس وينديز وماكدونالدز اطلق من هذا الشيء بمليون مره صراحه. اول واخر مره ما عاد اجي هذا المكان، مره ما انصح فيه. اللي هنا في امريكا حتى لا تتعبوا نفسكم جربوا. بطاطسهم اهو ما كملت، والعصير نفس الشيء مليان. الساندويتش بالقوه، والله بالقوه، بس الحمد لله لازم واحد بدل ما ارميه. طيب بعد الاكل هذا نحتاج نحلي، فقلت اخذكم مكان اسمه قهوة هاوس. بس بتصل فيهم ابلغهم انه انا حابة اجي وبصور، نستأذنهم يعني. اوكي الان في المكتبة. السلام عليكم. اوكي بدي اشوف القرآن، احجامه، اسعاره. بدنا نعمل البزنس تبعي انا وبعدين بنعمل البزنس تبعي. اوكي يلا. come on guys this way. yes give me your hand. I'm just here for a book. هذا المصحف العادي، الحجم العادي يعني. اوكي طيب وكم سعره ده؟ هذا كان ب 30، هلا بنزله 25. اوكي علشان شهر رمضان الكريم. اوكي الله يكرم علينا. وهذا الجوامعي، هذا الجوامعي وفي الدبل. لا كذا قد كذا كفايه. الحجم هذا ممتاز. صار 25. طيب وهذول اللي هنا كم سعرهم؟ هولي 22. 22 ما عليهم خصم؟ 10 كم؟ سو هذا 25 وهذا بعد الخصم ب20. طيب طيب عندك شيء بإنجليزي؟ عربي وإنجليزي؟ طيب كم سعره؟ هذا 35، نزلته من 45 ل 35. هذا ميزته انه في ترانسليتريشن. اوكي طيب بعد الخصم كم؟ هذا $30. 30. طيب خلاص هاخذ منك قرآن. هذا في منه انواع ولا بس هذا النوع؟ لا في اصغر اذا بدك. طيب نص هذا يعني. طيب فين بشوفه يعني؟ خلينا نشوف اذا مره صغير. وكم سعره؟ 20. كمان نفس الشيء ترانسليتريشن. ايه خلاص اخذ منك هذا كتاب. خلاص هذه هي المكتبة، فيها جميع الكتب العربية، ثقافية، تلاقوا القرآن، دينية، سنة شيعة، شو مكان سنة شيعة ما عدا السلفية، فبتلاقوا كل شيء. تاريخ، سياسة، يس أدب، شعر، شو ما بدك. اوكي طيب وعندك ايش بتبيع غير الكتب؟ شايفة هنا مسابح، خواتم، شكلها مسابح. عنده هذه الخواتم فضة ولا ايش شكلها؟ هذا فضة. ايه فضة واحجار كريمة. واحجار كريمة. اوكي ممتاز. وممكن تنقش عليها، شايفة هنا في واحد فيه نقش. ايوه اوكي يعطيك العافية. المكتبة الدينية، الكتب الدينية، قرائين، طبعا اخذت منه قرآن مترجم. هذا هو كرت المكان. بامكانكم تعملوا بوز واكتبوا المعلومات اللي تحتاجوها. اوكي وصلنا لقهوة هاوس، اورجانيك كوفي. اوكي انا الان جوة قهوة هاوس، وعندنا هنا المنيو. فنطلب عندهم
الشاهي الكرك صبايا رايت هذه؟ صبايا. اوكي اسمها صبايا. بكم الوصلة واحدة؟ القطعة ب $3. الصينية كاملة 30. عاملين الصبايا وهنا خلية النحل، وهذه هي هذا هو المقهى. ما شاء الله جوليا, you're done? You're almost done with it. You ate all of it. Wow. Your face is so cute. هذا شاهي كرك من معلمنا اسمك الكريم هادي. يعطيك الف عافية هادي. الله يعافيك. عندهم شغل مرة ممتاز و فريش أول بأول. ها أهلا فيك. ما أدري أنا أول مرة أجي المكان هذا وأحاول أطلب الطلبات اليمنية المشهورة. هذه هي الصبا. يعطيك العافية هذه. Look how yummy yummy. ويصبوا عليها عسل. حطوا لي هنا وصلة لأنه مضطرة أمشي. I have to go. يلا هذا هو مع العسل. بس زبدة كأنها بريك. بس العجينة أنتوا عاملينها هنا صح؟ يلا سلام العافية. باي باي. باي جوليا. سي باي. باي. ليتس جو. اوكي جايز, دوبي طلعت من القهوة هاوس أو قهوة هاوس. صراحة الشاي الكرك أو كرك والله طعم مرة طعم الشاهي مع هيل. يا الله السكر مرة محبوك حبك. مرة لذيذ. اللي موجود في أمريكا في ومر على ديربورن صراحة غلطان لو ما مريتوا المكان هذا حقيقي. وأول ما تدخل المكان it's a new experience. I've never experienced this before in America. ما عمري جربت هذه التجربة. أدخل مكان وأشم ريحة القهوة والهيل, ريحة خيالية, معطر المكان. فأنصحكم زوروا المكان. راح أحط لكم العنوان في صندوق الوصف. This is so yummy. You wanna try this, Amra? What is it? It's called sabaya. Say sabaya. Sabaya. Good job, Alam. Hey. Can I try? Take a bite. Okay. Take a bite. عليه سمسم وحبة سودا عسل. عارفين طعمها زي ايه؟ زي العصيدة والله. طعم مرة طعم مش مبالغة. واو افتقدت هذا الطعم, هذا النكهة. ذكريات الديرة. فكان هذا هو فيديونا لليوم. ان شاء الله استانستوا معنا. بليز لا تنسوا تعملوا شير لايك سبسكرايب, وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.